متتبعي قناة أبو حمزة وريان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعداء بالتواصل معكم مرة أخرى. خوتي خواتاتي، في هذا الفيديو الجديد غادي تشوفوا معنا مقتطفات من الروبورتاج اللي درتو معنا قناة طيور تيفي اللي كيسهر عليها السي نبيل من مدينة مكناس، اللي شرفنا بالزيارة ديالو للمزرعة ديالنا. في هذا الروبورتاج المتميز الإخوان من خلاله جاوبنا على مجموعة من التساؤلات المهمة في مجال تربية الدواجن اللي طرحها علينا طاقم القناة، وحاولنا نقدموا مستوى جيد باش يستافد منه كل شيء، سواء المتتبعين ديالنا وحتى المربيين. وبهذه المناسبة كنجدوا الشكر لطاقم القناة المتميز اللي بذلوا مجهود كبير في هذا الروبورتاج. نخليكم تشوفوا معنا الروبورتاج. أسعدتم مساء متابعي قناتنا الأوفياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشد الرحال اليوم إلى مزرعة أبو حمزة وريان بمنطقة أولاد الخدير نواحي سيدي سليمان للوقوف على تجربة صاحب المزرعة السيد عزيز في مجال تربية الدواجن، ولنجيب كذلك على مجموعة من التساؤلات التي توصلنا بها عبر الخاص وكذلك عبر تعليقات المشاهدين. سي نبيل، مرحبا بكم عندنا في هذه المزرعة. شرف كبير لينا هذا، شرفتونا بالزيارة ديالكم باش نشاركوا معكم التجربة ديالنا المتواضعة في إطار مشروع تربية الدواجن. وبهذه المناسبة نحاولوا نبارطاجيو مع المتابعين ديال قناة طيور تيفي التجربة ديالنا المتواضعة. وأنا بالمناسبة غادي نستقبلوا واحد المجموعة من السلالات البياضة اللي غتزين لنا المزرعة ديالنا بطبيعة الحال، اللي غادي نوافيكم بها، اللي غادي تشوفوها على القناة ديالنا مزرعة أبو حمزة وريان. السي عزيز، دائما الإشكالية المطروحة ما بين المربيين وخصوصا المبتدئين هو مدى نجاح المشروع، أو بعبارة أخرى أن مجموعة من المربيين يدعون أن مشروع تربية الدجاج البلدي بالخصوص هو مشروع فاشل. الحقيقة أننا احنا كطاقم قناة طيور تيفي نؤكد العكس، ولكن بغينا من تجربتكم الخاصة كتجربة متواضعة في هذا المجال أنكم تكلموا لنا على مشروع تربية الدواجن. هل هو فعلا مشروع فاشل أم لا؟ وإذا كان لا، فما هي الضمانات التي يمكن من خلالها إنجاح هذا المشروع؟ السي نبيل، العكس ديال هادشي اللي تيقولوا الناس، ماشي المشروع ديال الدجاج البلدي اللي هو فاشل، بالعكس المربي هو اللي فاشل. علاش السي نبيل؟ الا كان هذا المشروع فاشل يعني كره هاد الدجاج البلدي انقطع، يعني كره انقرض ما بقاش. علاش؟ حيت هذا المشروع هذا خاصك تعطيه حقه، خاصك تكون كتحبه وكتبغيه من القلب ديالك، يعني تكون باغي انت اصلا دير هذا المشروع وكتبغيه من الذات ديالك، فهمتي؟ هذا الشيء علاش يعني انا كنقول المشروع ديال الدواجن بصفه عامه مشروع مربح، يعني خاص توفر فيه واحد الشروط كما كنقولوا. خاصك تكون كتحب المشروع، النظافه والتهويه. كيف ما كتشوفوا المكان عندنا ها هو كل شيء باين مهوي، كل شيء نقي، يعني الا كانوا هاد الشروط متوفره راه اكيد ان هذا المشروع غيكون ناجح. وهناك ايضا تغذيه متكامله. على ذكر النظام الغذائي، شنو النوع ديال النظام الغذائي اللي تتعطيهم السي عزيز باش نستافدوا اكثر؟ شنو تنعطيو للدجاج البلدي وكيفاش نقدروا نخليوه يكون في واحد الحياه سليمه من الامراض، خصوصا على مستوى النظام الغذائي؟ بخصوص التغذيه فاحنا كنعطيوهم واحد النظام غذائي متبعين ليهم طبيعي 100%. كيف ما كتشوفوا كنعطيوهم القمح، وكنعطيوهم كذلك الذره، وكنعطيوهم الشعير. يعني كنحاولوا باش نوجدوا واحد المنتوج يكون بيو. هذا الشيء هذا هو النظام اللي متبعينه، وكنحاولوا نحافظوا لهم على الاوقات. كنعطيهم 3 الاوقات في النهار باش هكذا يمكن لينا نوجدوا واحد المنتوج اللي يكون طبيعي، منتوج صحيح بيو 100%.
سي عزيز ما شاء الله القطيع بكل صراحة هو في صحة جيدة، فنلتمس منكم أن تقدموا لنا نصائح بخصوص الوقاية الصحية أو بخصوص تحصينات، إذا كنتم تقدمون تحصينات معينة للدجاج حتى يبقى دائما في صحة جيدة وحتى يبقى سليما من كل الأمراض التي من شأنها أن تسبب الفشل للمشاريع مثل هذه المشاريع. ما كتلاحظوا القطيع ديالنا تبارك الله كيمتاز بصحة جيدة، وهذا راجع لواحد السبب، لان السبب طبيعي كيف ما كتشوف السي نبيل. حنا ما كنستعملوش الادويه، علاش بغينا نحافظوا على هذا المنتوج باش يكون بيو. لهاد السر السي نبيل في هاد الصحه الجيده اللي كتوفر عليها القطيع ديالنا كيكمن في اننا كنعطيه واحد الوصفه تقريبا كل اسبوع، كتكون هاد الوصفه من الخرقوم، الحامض، الثوم، البصله. هذا الخليط هذا كنحاولوا نخلطوه وكنعطيو لهم تقريبا كل اسبوع، وهكذا كنحافظوا على واحد القطيع سليم، الصحه ديالو مزيانه خالي من الامراض. هاد الوصفه هذه كتحمي لنا القطيع ديالنا وكتخليه ديما في صحه ممتازه. متتبعي قناه ابو حمزه وريان، كنبغي نذكركم ان القناه ديالنا مفتوحه للجميع. مرحبا بتساؤلاتكم واستشاراتكم وحتى انتقاداتكم مرحبا بها ايضا. فالهدف هو اننا نحاول نوجدوا واحد المنتوج يكون طبيعي 100% باش نحافظوا على صحه المستهلك، وهذا الشيء علاش كنحاولوا نستعملوا الاعشاب في علاج القطيع ديالنا من الامراض، وكنوعدكم دائما بالجديد ان شاء الله. الاخوان، كانت هذا هو الروبورتاج اللي درته معنا قناه طيور تيفي من هذا المنبر. كنشكر السي نبيل والسي عزيز اللي رافقوا في الرحله ديالو اللي كانت متعبه المزرعه ديالنا، واللي جاو حتى عندنا وشرفونا وكان لينا لقاء متميز معهم. ونشكركم ايضا حتى نتوما ايضا متتبعي قناه ابو حمزه وريان. خوتي خواتاتي اللي مازال ما اشتركش معنا في القناه ديالنا يدير اشتراك واعجاب وخلي لينا شي تعليق يكون مشجع وزوين. شكرا لكم على المتابعه والتشجيع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.